Bonjour les amis, في هذه الفيديو ان شاء الله غادي نخدموا ان اكزرسيس ديال البيلون فونكسيونيل. غناخدو نيت ليكزامان ديال 2015 اللي خدمنا فيه البيلون فينانسيي، وهو نيت غنخدموا عليه البيلون فونكسيونيل. كما قريت لكم هنا راه عندنا بيلون عادي كيعطيه لكم، وهو نيت غنخدموا به البيلون فونكسيونيل. اول حاجه غادي نمشي نصايب الطابلو ديالي ديال البيلون فونكسيونيل اللي هو كيكون على هذا الشكل هذا: اكتيف مونطون باسيف مونطون. هنا اكتيف ايموبيليزي، هنا لاكتيف سيركولون ديكسبلوطاسيون، هنا لاكتيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون، هنا تريزور اكتيف، هنا كابيتو بروبر، هنا ديت دو فينانسمون، هنا باسيف سيركولون ديكسبلوطاسيون، هنا باسيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون، هنا تريزور باسيف، وهنا توتال. وصافي كنبداو نحسبو، كنبداو كل اكتيف ايموبيليزي كنجبدوه على حساب الغلاصون اللي كيكون كل واحد، كنحسبوه على حساب الغلاصون اللي كنت عطيتكم. انا نرجعكم الفيديو اللي قبل. ها هو لي غلاصون اللي كنت عطيتكم ديجا اكتيف باسيف. الفيديو اللي قبل غنخلي لكم اللي باقي ما شافوش، نخليه هنايا في الفوق في اللين، نخلي لكم اللين تدخلوا تشوفوه. لاكتيف باسيف هنا كاع لي غلاصون اللي غنخدموا بهم. كما قلت لكم بيلون فونكسيونيل ما كتحتاجوش تفكروا فيه بزاف، غير كتحسبوا كتحطوا. نبداو باول حاجه هي لاكتيف ايموبيليزي. لاكتيف ايموبيليزي شنو هي القاعده ديالو؟ هي هنا ما كتبش قاعده. اكتيف ايموبيليزي هو توتال اكتيف ايموبيليزي مونطون بروت. كما قلت لكم في بيلون فونكسيونيل كنخدموا بمونطون بروت من غير الستوك والكريونس اللي كنديروه بالنت. كنزيدوا عليه لا فالور دوريجين ديال كريدي باي، كنقصوا عليه البريم دو رومبورسمون، ونبينا عليه السلام. نشدوا القاعده وغادي نطبقوها اخوتي. نمشيو للبيلون ديالي، نمشي للتمرين ديالي. البيلون عادي اللي عندي فينا هو ها هو. نمشي لاكتيف ايموبيليزي المونطون بروت، غادي نجمع هاد لي زاكتيف ايموبيليزي. هو في التمرين مسهل عليا الحساب، قال لي التوتال ديال لاكتيف ايموبيليزي هو 150805. غنشدها غنحطها ها التوتال ديال لاكتيف، ولكن التوتال ديال لاكتيف خاصني نحيد منه واحد البريم دو رومبورسمون. ها هي البريم دو رومبورسمون، يعني هاد المونطون ديال التوتال ديال لاكتيف غنقص منه هاد 2000. نرجع للتمرين ديالي. ها التوتال ديال لاكتيف غادي نحيد منه بريم دو رومبورسمون، عاد نزيد عليه لا فالور دوريجين كريدي باي. هادشي اللي غادي نديرو في الكوريجي حتى حنايا. ها التوتال ديال لاكتيف ايموبيليزي، ها هو نقصنا منه بريم دو رومبورسمون، ونزيدو عليه الفالور دوريجين ديال كريدي باي. تقولي لي منين جبتي هاد لا فالور دوريجين ديال كريدي باي؟ ما جبتهاش من عندي، كاينه في ليكزارسيس. هذاك لي دوز انفورماسيون كومبليمونطير اللي كنت كنقول لكم راه مازال ما نخدموهمش دابا في البيلون فينانسيير، غنخدموهم حتى البيلون فونكسيونيل. هنا فينا نحتاجوها. ها هي اول انفورماسيون فينا نحتاجوها في لاكتيف ايموبيليزي باش نحسبوا البيلون فونكسيونيل. نحتاجو لا فالور دوريجين ديال كريدي باي، نلقاوها هنايا في لي زانفورماسيون كومبليمونطير كيعطيوها لكم نهار ليكزامان. ما كتجيبوهاش من عندكم. كيقول لك لا فالور دوريجين اي دو، قال لك لونتربريز اسيني واحد الكونطرا دو كريدي باي، سينات واحد الكريدي باي في 2012. رودوفونس انويل ما نحتاجوش دابا حتى من بعد. قال لك لا فالور دوريجين ديالو هي 6000 درهم، واللي امورتي سور 5 حنا اللي كيهمنا من هاد لانفورماسيون بوغ لانستون باش نحسبوا البيلون فونكسيونيل هو لا فالور دوريجين ديال كريدي باي، اللي امورتي سور شحال والعام ديالو ديال ديك وقت سنيتي الكونطرا. هاد لي 3 انفورماسيون اللي كتهمني في البيلون فونكسيونيل: وقت سنيت الكونطرا، وقت وبشحال هذيك القيمه ديال الكريدي باي، ماشي الغودوفونس، لا فالور دوريجين ديال الكريدي باي، و الي امورتي سور كون سور شحال لا دوغي دامورتيسمون ديالو. صافي لقيت 6000 هي لا فالور دوريجين ديال كريدي باي، غادي نحطها هنا. نعاود لاكتيف ايموبيليزي هو الطوطا ديال لاكتيف ايموبيليزي، نحيد منه البريم دو رومبورسمون الا كان عندي في البيلون، ونزيد عليه لا فالور دوريجين ديال كريدي باي. شحال غادي تعطيني؟ تعطيني ها البيلون فونكسيونيل، تعطيني 154805 هي لاكتيف ايموبيليزي. ننتقل دابا لكابيتو بروبر. نمشيو ونرجعو للغلاسون ديالنا اللي عطيتكم. Total actif plus provision durable pour risque et charge plus cumul d'amortissement et provision plus cumul d'amortissement de crédit باي. هذه هي الغلاسون اللي نجبد منها كابيتو بروب.
غتلاحظوا معايا انا زدتكم هنايا واحد البروفيزيون دوراب بور ريسكي شارج. الفيديو اللي قبل ما كانش كنت نسيتها لكم، دابا هيا خوتي هنايا تديروا توتال داكتيف كتزيدوا عليه البروفيزيون دوراب بور ريسكي شارج اللي تيعطيها لكم ما بين تعطيوها لكم فينانسمون بيرمانون، وكتزيدوا عليه كوميو دامورتيسمون بروفيزيون ديال لاكتيف ايموبيليزي زائد كوميو دامورتيسمون دو كريدي باي. هذه هي القاعده الصحيحه. هادشي اللي غادي نمشيو نديرو، هادشي اللي غنمشيو نطبقوه حتى حنايا. غنرجع لورقتي ديال الوصف ولا الورقه ديال ليكزامان، غادي نكتب فيها القاعده ديالي، غادي نمشي توتال كابيتو، نمشي ليكزارسيس البيلان العادي ديالي، نمشي نشوف فين عندي توتال كابيتو. ها لي كابيتو بروف، في كابيتو سوسيال وريزيرف وريزولطا نيت، غادي نجمعهم. شحال غيعطيوني 68650. سي بون. بروفيزيون دو رابور ريسكي شارج، ها هي بروفيزيون دو رابور ريسكي شارج 4500. 4500 كوميو دامورتيسمون اي بروفيزيون ديالاش اونتر بارونتيز ديال لاكتيف ايموبيليزي. ماشي البيلان، ها لامورتيسمون اي بروفيزيون ديال لاكتيف ايموبيليزي. فين حابس ليا لاكتيف ايموبيليزي؟ حد هنايا، ها هو ديجا داير ليا التوتال، هو ديجا داير ليا توتال ديال لاكتيف ايموبيليزي ديال امورتيسمون اي بروفيزيون. ها هي 29500. نرجع لورقتي نكتب فيها 29500. ها هي زائد دابا الكوميون دامورتيسمون دو كريدي باي. نرجعكم للفيديو اللي قبل. الكوميون دامورتيسمون دو كريدي باي كيفاش قلت لكم كنحسبوا تنشدوا لا فالور دوريجين ديال داك الكريدي باي، كنضربوها في ان على 12. ان شحال دوز عندي في الوقيته، ان هي لا دات دو كونطرا دو كريدي باي حتى لا دات دو ليكزارسيس، يعني من لا دات اللي سنيت منها ديك الكونطرا دو كريدي باي حتى لا دات ديال ليكزارسيس اللي عندي. نقسمها على 12 نضربها في 100 على لا دوغي ديال ديك لا دوغي ديال الكريدي باي في 100%. ما بالبورسونتاج هادي كتكون صافي. هادشي اللي غادي ندير حتى انايا. غادي نمشي ليكزامان ديالي، غادي ندير المونطون ديال الكريدي باي قلت لكم هو 6000، كتب ليا لا فالور دوريجين، غنضربها في ان على 12 ونضربها في 100 على لا دوغي. منين جيبات 36 منين جيبات 5%. غنمشي ليكزام ديالي، غادي نهبط لي زانفورماسيون كومبليمونتير. قال لي امورتيسابل لينيامون سور 5 ans، يعني هذه هي لا دوغي دامورتيسمون ديالو، هي 5 سنين. داكشي علاش درت 100 على 5. سي بون. فما تلقاو ديك لا دوغي دامورتيسمون راه هي لا تحطو هنايا. ان دابا بقات ليا قلت لكم كما سبق ليا وشرحت لكم، هي من لا دات اللي سنيت بها الكونطرا حتى لا دات ليكزارسيس. لا دات اللي سنيت بها الكونطرا هي 2012. لا دات ديال ليكزارسيس فين نلقاها؟ غادي نلقاها مع لي زانفورماسيون الاولين ديال اللي تيعطيوني. قالك لا سوسيتي سيدكو مي ا فوتر ديسبوزيسيون لو بيلان دو اي لو سي بي سي بور ليكزارسيس 2014. دونك عندي سنيت الكونطرا انا في 2012 و لا دات ديال ليكزارسيس ديالي 2014. شحال بقى عندي هاد الكريدي، شحال عندي هاد الكريدي باي بوندون 3 ans، 3 سنين، يعني من 2012 13 14. 2012 شحال دوز عندي من شهر؟ دوز عندي 12 شهر. 2013 شحال دوز من عندي شهر؟ 12. 2014 دوز عندي 12. 12 في 3 هي 36. هادشي علاش مشيت درت هنايا 36 على 12. قلت لكم ان اللي كتكون هنا، انا عاود ان اللي كتكون هنا هي من لا دات ديال وقت سنيت الكونطرا ديال الكريدي باي حتى لا دات ليكزارسيس. انا سنيت الكونطرا ديال الكريدي باي في 2012 و لا دات ليكزارسيس 2014. شحال من شهر عندي هنايا؟ عندي في 2012 عندي 12 في 2012 عندي 12 شهر، في 2013 عندي 12 شهر، في 2014 عندي 12 شهر. دونك 12 في 3 هي 36. هادشي اللي غندير هنا، حيت هنا تنحسب الكومول ديال الكومول دامورتيسمون ديال كريدي باي صافي. وغادي تعطيني الكابيتو بروبر ديالي. نمشيو لكوريجي. ها كابيتو بروبر غيكون 106250. نمشيو دابا لاكتيف سيركولون ديكسبلوطاسيون. لاكتيف سيركولون ديكسبلوطاسيون هو ستوك بالنت مونطون نت بلس كريونس مونطون نت بلس شارج كونطاتي دافونس ديكسبلوطاسيون. نمشي نحسب ستوك بالنت ونمشي نزيد عليه الكريونس بالنت ونمشي نزيد عليه شارج كونطاتي دافونس ديكسبلوطاسيون. نمشي
البيلون ديالي كيف العاده غادي ننزل لاكتيف ساكيلون. شنو قلت لكم اخوتي كنخدم بالنت بالنسبه للستوك والكريونس. دونك ها ستوك 110 1100 باردون، زيد عليها 2800، زيد عليها 4200 هي ستوك. هادشي اللي غادي نمشي ندير هنايا. ها هي 1100 زائد 1200 زائد 4200. غادي نزيد عليها الكريونس. الكريونس في كليا كونط راتاشي 8600. ها هي 8600. غتقولوا لي وقفتي غير هنايا وحبستي ما كملتيش لاكتيف ساكيلون ديك بوا. ماشي ما كملتوش، راه صافي راه ساليت. علاش؟ حيت انا علاش ما كمل تقولوا لي بلوتو علاش ما كملتيش الحساب وجمعتي تا اوتر ديبيتور و تي في بي طونك هما راه داخلين في الكريونس د لاكتيف ساكيلون. علاش ما زدتيهمش هنايا مع الكريونس؟ انا غادي نجاوبكم دابا. نمشيو لي زانفورماسيون سوبليمونتير و غيبان ليكم علاش ما زدتهمش. فين هما لي زانفورماسيون سوبليمونتير؟ هما لي زانفورماسيون. قال لك لي زوتر ديبيتور اي كريديتور سون اور اكسبلوطاسيون. هاد لانفورماسيون كتمكنني باش نعرف شكون بحال اللي قالت لي هادوك لي زوتر ديبيتور و كريديتور راه سون اور اكسبلوطاسيون، يعني ما ندخلهم حتى لاكتيف ساكيلون اور اكسبلوطاسيون، ما داخلينش عندي في لاكتيف ساكيلون ديكسبلوطاسيون. يعني ملي غنمشي للبيلون ديالي العادي غادي نلقى هنايا شنو هما لي زيليمون لي ديال ليكسبلوطاسيون. عندي لي زيليمون اللي داخلين عندي في ليكسبلوطاسيون ستوك و كريونس، ولكن قال لي ما اللي كاينين واحد لي زيليمون اللي في الكريونس لاكتيف ساكيلون اللي هما اوتر ديبيتور سون اور اكسبلوطاسيون، يعني ما داخلينش عندي في لي زيليمون اللي ديال ليكسبلوطاسيون او هما معلقين مع لي زيليمون ديال لي اور اكسبلوطاسيون. يعني فينا نحتاجوهم ما يدخلوا ليا حتى لهاد الطابلو هذا، حتى لاكتيف سيركولون لي اور اكسبلوطاسيون. كما شرحت لكم في فيديو اللي قبل كاين واحد لاكتيف سيركولون مقسم لجوج، ليكسبلوطاسيون اور اكسبلوطاسيون بحالو حتى الباسيف سيركولون ميم شوز، حتى هو مقسم ليكسبلوطاسيون اور اكسبلوطاسيون. يعني انايا نهار ليكزام خاصني نرد البال من هذا البلان هذا، نرد البال من هادوك لي زيليمون اللي يقول لي عليهم اور اكسبلوطاسيون. خاصني نعرف راه ما خاصنيش ندخلهم هنايا، خاصني ندخلهم حتى لاكتيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون. عاد غادي نديرهم بحال هنا بحال في هاد لو كا هذا. قال لي لي زوتر ديبيتور في لي زانفورماسيون سوبليمونتير كيما قريت عليكم قبيلات. قال لي اوتر ديبيتور وهاد اوتر كريديتور ما كيدخلوش ليا مع لي زيليمون ديكسبلوطاسيون، ما كيدخلوش ليا مع لاكتيف سيركولون ديكسبلوطاسيون، تيدخلوا حتى لاكتيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون. داكشي باش انايا هنايا في الكوريجي ديالي ديال ليكزامان باش كنت كنحسب لاكتيف سيركولون ديكسبلوطاسيون درت ستوك زائد الكريونس نت زائد لي شارج كونستاتي دافونس غير لي ديكسبلوطاسيون، ما دخلتش كاع لي او اكسبلوطاسيون. انا راه تعمدت انني نكتب هاد شارج كونستاتي دافونس ديكسبلوطاسيون، يعني غير داكشي اللي عنده علاقه مع الاكسبلوطاسيون، اللي ما عندوش علاقه بالاكسبلوطاسيون ما كندخلوش. اللي او اكسبلوطاسيون تيدخل حتى من بعد. داكشي باش حسبت هنايا وقفت حتى 8600. ها وقفت حتى 8600 جمعت ستوك كامل ما عنديش فيه مشكل، ما قال عليه حتى شي حاجه. كريونس جمعت عليه 8600 وما جمعتش اوتر ديبيتور. علاش؟ حيت هو في لي زانفورماسيون كومبليمونتير قال لي هاد اوتر ديبيتور سون اور اكسبلوطاسيون، دونك ما ندخلهمش مع لي زيليمون ديكسبلوطاسيون. هاد تي في بي تقولوا لي علاش ما دخلتيهاش هي. نرجعكم للفيديو اللي قبل. لي تي في بي تيدخلوا مع سون دي زيليمون اللي هما اصلا اور اكسبلوطاسيون بلا ما يقولها لي في لي زانفورماسيون كومبليمونتير. خاص انا تكون في بالي، انا خاص تكون في بالي وداخل ليكزام باللي تي في بي سون دي زيليمون اللي اور اكسبلوطاسيون ماشي دي زيليمون ديكسبلوطاسيون. ما غايقولهاش ليا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير، انا خاصني نكون عارفه. ها هي راه هنا كتبان لكم في القاعده اوتر ديبيتور اور اكسبلوطاسيون بلس تي في بي. اوتر ديبيتور اور اكسبلوطاسيون بلس تي في بي. هاد لي تي في بي كيما نعاود نقولها ما تيعطيكمش لي زانفورماسيون كومبليمونتير بلي يكونسيرن
les éléments hors exploitation, mais tu es obligé à تكون داخل l'exemple وانت عارفه TVP sont des éléments hors exploitation. صافي غادي نجمع دابا لاكتيف سيركولون ديكسبلوطاسيون كيما قلت لكم هو ستوك غنزيد عليه هاد كليون اي كونطراتاشي ما غاديش نزيد عليه اوتر ديبيتور وما نزيدش عليه تي في بي حيتاش سون دي زيليمون ديال اور اكسبلوطاسيون بوين فينا غادي نمشي غادي تعطيني 16700 نمشيو ديت دو فينانسمون دو فينانسمون شنو قلت لكم ديت دو فينانسمون هي ديت لونغ موين تيرم بلس لا في ان ا مون بريم دو رومبورسمون نمشيو نحسب ديت دو فينانسمون ها هي القاعده لا في ان ا كما قلت لكم فيديو قبل هي لا فالور دوريجين ديال داك الكريدي باي نقص منها الكومول دامورتيسمون اللي ديجا انا حسبت هنايا ديت لونغ موين تيرم فينا نلقاها كيف العاده في البيلون ديالي عادي غنرجع ديت دو فينانسمون ها هي 20000 نزيد على 32600 غتعطيني توتال ديال ديت دو فينانسمون هاد ديت دو فينانسمون حطيتها ساليت مع ماشي لا فين قلت لكم هي لا فالور دوريجين ديال كريدي باي فين تلقاو لا فالور دوريجين ديال كريدي باي راه وريتها لكم في لي زانفورماسيون كومبليمونتير تنقصوا منها الكومول دامورتيسمون ديال كريدي باي ها هو ديجا حنا حسبنا الكومول دامورتيسمون دو كريدي باي لقيناه هو 3600 غادي نحطو تعطيني هنا يلا حسبت لا فينا بريم دو رومبورسمون فين نلقى ها هو بريم دو رومبورسمون 2000 ها هي 2000 وتعطيني ديت دو فينانسمون شحال يخرج ليا 53000 نمشيو دابا لاكتيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون لاكتيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون خوتي هو تيكونوا فيه لي زيليمون لي اور اكسبلوطاسيون هنايا لي زيليمون لي اور اكسبلوطاسيون شكون هما هاد لوطخ ديبيتور راه قال لي سي ان اليمون لي اور اكسبلوطاسيون هادشي اللي قال لي في لي زانفورماسيون كومبليمونتير و تي في بي حتى هي داخله مع لي زيليمون لي اور اكسبلوطاسيون دونك غادي ندير 3145 غادي نزيد على 850 غادي تعطيني 3995 ها هي لاكتيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون ساليت معها تريزوري اكتيف حالها ساهل نمشي تريزوري اكتيف وغادي نجمع الحساب ديال اللي كاين عندي في تريزوري اكتيف 3200 زائد 800 تعطيني تريزوري اكتيف شنو بقى لي الباسيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون الباسيف سيركولون ديكسبلوطاسيون نبداو بالباسيف سيركولون ديكسبلوطاسيون باسيف سيركولون ديكسبلوطاسيون كيفاش العلاقه ديالو هو فيه غير لي زيليمون ديال ليكسبلوطاسيون فيه اوتر كريديتور ديكسبلوطاسيون بلس برودوي كونستاتي دافونس ديكسبلوطاسيون هادشي اللي غادي نمشي نديرو اوكي نمشيو باسيف سيركولون ديكسبلوطاسيون ها هو نمشيو باسيف سيركولون نجبدو منو لي زيليمون اللي متعلقين بالاكسبلوطاسيون غادي نحسب فورنيسور بيرسونيل نزيد عليها اورغانيزم سوسيو نوصل اوتر كريديتور غادي نرجع لي زانفورماسيون كومبليمونتير قال لي لي زوتر ديبيتور اي كريديتور سون اور اكسبلوطاسيون صافي هاد اوتر كريديتور قال لي راه ما داخلاش مع لي زيليمون ديكسبلوطاسيون داخله مع لي زيليمون لي اور اكسبلوطاسيون دونك خاصني نعرف راسي انني ما ندخلهاش مع لي زيليمون ديكسبلوطاسيون ما نجمعهاش مع الحساب ديالي يعني نجمع غير 7640 زائد 2550 زائد 1400 وغادي نحبس هادي ما ندخلهاش هادشي اللي درت هنا ها هي 7640 زائد 2550 زائد 1400 نقول لكم هذه اللي زدت ديالاش نرجعوا معايا الطابلو اللي عطيتكم في الفيديو اللي قبل قلت لكم لي زيليمون لي اور اكسبلوطاسيون شكون اللي داخله فيها ليطا موين لياس ركزوا معايا هاد
دابا انا شنو نشرح لكم باش نقول لكم شنو باغا نوصل لكم. هاد المونطون هذا اللي درت نقول لكم علاش درتو. دوكو خاصني نرجعكم الفيديو اللي قبل باش تعرفوني علاش كنهضر. هنايا في لي زيليمون لي اور اكسبلوطاسيون عندي اوتر كريديتور لي اور اكسبلوطاسيون بلوس ليطا مول لياس. هاد ليطا مول لياس كتدخل ليا مع لي زيليمون لي اور اكسبلوطاسيون. متفقين معايا؟ نرجعو دابا ليكزارسيس. غتلقاو هاد ليطا كريديتور كتبين على واحد الثالثه. ولا رجعتو لثالثه هنايا شنو قال لكم باللي الضو يعني في هاد الثالثه هادي في هاد ليطا كريديتور يعني في هاد 4160 كاينه واحد 460 ديال ليطا مول لياس. وهاد ليطا مول لياس كيما وريتكم دابا كتدخل لي مع لي زيليمون لي اور اكسبلوطاسيون. واش انا نسولكم ونقول لكم هي سي ان اليمون لي اور اكسبلوطاسيون واش غادي تبقى ليا مع ندخلها مع لي زيليمون ديال ليكسبلوطاسيون ندخلها مع الباسيف سيركولون ديكسبلوطاسيون. يعني هنايا في الحساب ديالي ملي غادي نكون كنحسب باسيف سيركولون ديكسبلوطاسيون واش عندي الحق انني نخليها عادي نخلي ديك ليطا مول لياس مع لي زيليمون ديكسبلوطاسيون طونكو هي سي با ان اليمون ديكسبلوطاسيون هي بحال البلان ديال تي في بي. خاصني نكون عارف بلي انها واحد ليليمون ديال اور اكسبلوطاسيون يعني خاصها تهبط مع باسيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون. داكشي باش غادي نشد هاد الايطا كريديتور 4160 غادي نحيد منها هاد 460 ديال ليطا لياس اللي هي مع لي زيليمون اور اكسبلوطاسيون. شكون قالتها لي القاعده قالت لي باللي ديك ليطا مول لياس راه سون دي زيليمون اور اكسبلوطاسيون ما خاصهاش تدخل مع لي زيليمون ديكسبلوطاسيون. لوجيكمون اي حاجه داخله مع ليكسبلوطاسيون دخلها مع ليكسبلوطاسيون. اي حاجه ما دخلهاش مع ليكسبلوطاسيون اللي هي اور اكسبلوطاسيون نحيدها منها. باينه صافي بحال هكا غادي نكون صايب الباسيف سيركولون ديكسبلوطاسيون بقى لي الباسيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون. نرجع البيلون ديالي باسيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون قال لي اوتر كريديتور الا رجعتو لي زانفورماسيون supplémentaires ولا complémentaires قالك لي زوتر ديبيتور كريديتور سون اور اكسبلوطاسيون. فين هما لي زوتر كريديتور هما هادو. وقال لي شنو قال لي عليهم سون اور اكسبلوطاسيون يعني فين داخلين مع لي زيليمون لي اور اكسبلوطاسيون. يعني غنشد هاد باسيف سيركولون اكسبلوطاسيون ها هو غندخل فيه 3000 ديال اوتر كريديتور. وهاد 460 من جبتها ديال ليطا مول لياس هي هادي ليطا مول لياس حيتاش هاد ليطا مول لياس سون دي زيليمون اور اكسبلوطاسيون. ها هي القاعده ديال باسيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون فيها اوتر كريديتور اور اكسبلوطاسيون. ديجا حنا دخلناهم ديجا قال لي عليهم واحد لانفورماسيون حطيتهم مع لي زيليمون ديك اور اكسبلوطاسيون اللي هي 3000 زدنا عليها هاد ليطا مول لياس اللي هي 460 اللي قالوا لي راه عندي واحد ليطا مول لياس اللي كتساوي 460 وانا اللي خاصني نكون عارفه بلي راه سي ان اليمون اور اكسبلوطاسيون زائد برودوي كونستاتي دافونس اور اكسبلوطاسيون. هنا ما قال لي حتى شي برودوي اخر اور اكسبلوطاسيون. كون قال لي شي برودوي اخر اور اكسبلوطاسيون في هاد ليكزامان راه ندخلو مع لي اور اكسبلوطاسيون وصافي تبقى ليا تريزوري باسيف. نمشي نجمع التوتال ديالو هي 1500. غادي نمشي للبيلون فونكسيونيل ديالي غنحط 1500 باسيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون هو 3460 وبحال هكا غادي نكون صايبت البيلون فونكسيونيل ديالي. وبقى ليا نحسب fonds de roulement, besoin fonds de roulement d'exploitation, besoin fonds de roulement d'exploitation, trésorerie net. هادو راه غير قواعد ديجا هاهما حطيتهم لكم هنايا غادي تحسبوا بهم. fonds de roulement, besoin fonds de roulement actif circulant d'exploitation ou passif circulant d'exploitation, besoin fonds de roulement or d'exploitation globale كتجمعوهم trésorerie net, trésorerie active ou trésorerie passive غادي تحسبوا بهم عادي زعما ما كاينلاش نحسب لكم راه تشدوا كالكولاتريس ديروا فينانسمون بيرمانون موان لاكتيف immobilisé besoin fonds de roulement c'est l'actif circulant et besoin بحال مثلا besoin fonds de roulement d'exploitation راه هو l'actif circulant
d'exploitation moins le passif circulant d'exploitation. Besoin fonds de roulement hors exploitation ou l'actif circulant hors exploitation moins le passif circulant hors exploitation. شنو كديروا تطبقوا هاد القواعد والبزوان فون دو رولمون جلوبال هو داكشي اللي لقيتو بزوان فون دو رولمون ديكسبلوطاسيون زيدوا عليه اور اكسبلوطاسيون يعطيكم جلوبال تريزوري نيت تشدو تريزوري اكتيف ناقص تريزوري باسيف هي تريزوري نيت او فون دو رولمون وهي فينانسمون بيرمانون موان لاكتيف immobilisé. Le financement permanent, il y a le capital propre et une dette de financement. Moins l'actif immobilisé, l'actif immobilisé, c'est un fonds de roulement. Ou يخرج لكم هاد لي مونطون اللي كاينين هنايا وضروري نسيهم كومونتير ديروا واحد الكومونتير في هاد الورقه هادي ديجا راه عندكم واجده ناضيه خرج لكم بيزون فون بحال دابا هنا عندي فون دو رولمون بوزيتيف بيزون فون دو رولمون ديكسبلوطاسيون بوزيتيف عندي besoin fond de roulement global خرج لي بوزيتيف وفون دو roulement بوزيتيف تريزوري نيت نيجاتيف دونك غادي نمشي لهاد لي كومونتير ديالي نقلب على هاد لا سيتوياسيون فين كاين هنا بوزيتيف هي هاد لا سيتوياسيون هادي فون دو roulement بوزيتيف besoin فون دو roulement بوزيتيف تريزوري نيجاتيف غنزل على هاد الكومونتير غادي نكتبو للبروف ديالي غنقول ليه بلي لو besoin fond de roulement sont financés partie par des ressources permanentes partie par un excédent des concours bancaires courants sur les disponibilités où il est important que l'entreprise il convient d'apprécier l'importance du risque bancaire courant ça fait عندي نقطتي وكامله مكمونه وزعما صافي دابا ها هو البيلان فونكسيونيل ما غاديش نزيد فيه شي اكزامبل واحد اخر حيتاش très simple seulement des relations خاصكم تحفظوهم سواء في هذا الطابلو هذا غير دي relations تحفظوا سواء هنايا حتى هو راه غير حساب والكومونتير راه موجود عندكم خاصو يتحفظ ويتحط وصافي صافي هادشي اللي بان ليا كاين اللي بغيت نقول لكم انه مثلا ردوا البال هاد لي زانفورماسيون كومبليمونتير يقدر مثلا هنا راه قال لك غير لي زوطخ ديبيتور كريديتور لي سون اون اكسبلوطاسيون يقدر يزيدك مثلا شرط اخرى ويقول لك واحد ليليمون مثلا فهنايا في هاد لاكتيف سيركولون مارشانديز ولا اي مارشانديز سي ان اليمون ديكسبلوطاسيون يزيدك شي اليمون هنا في البيلون ويقول لك راه اور اكسبلوطاسيون انت خاصك ترد البال ملي تكون كتحسب ليا تحسب ليا لاكتيف سيركولون ديكسبلوطاسيون خاصك تحيد منه لي اور اكسبلوطاسيون هادشي اللي كاين في البيلون فونكسيونيل وحاجه اخرى ترد البال انك كاع لي زيليمون تحسبهم بالبروت من غير ستوك الكريونس اللي تحسبوا تدخلوا بالنت في البيلون فونكسيونيل هادشي اللي خاصكم اخوتي تردوا البال منه وصافي هادشي اللي كاين شنو بقات لينا الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديروا لي طاسو دي جيستيون ولا كاف وصافي هادشي اللي بقاو لي غاسيو غير قواعد خاصهم يتحفظوا باش انتربريتيو دونك au revoir à la prochaine vidéo ان شاء الله